مليون مبروك للنادي الاهلي، مليون مبروك لجمهور النادي الاهلي بالفوز للمره الثانيه في خلال 10 ايام على بيراميدز العنيد. خلي بالك من بيراميدز العنيد. بيراميدز فريق تقيل جدا بيتصدر الدوري المصري، لكن لما اصطدم بالنادي الاهلي خلاص لقى ليفل الوحش ودخل على النادي الاهلي في خلال 10 ايام. 3-2 للمباراه الاولى للنادي الاهلي، والمباراه الثانيه بنتيجه 1-0 للنادي الاهلي من هدف رائع. هدف رائع لوسام ابو علي، وصناعه اكثر من رائعه من امام عاشور اللي دخل قلوب الاهلاويه بعد ما تم استخدامه من ميتلاند الدنماركي، وفي اساسه انه كان لاعب لنادي الزمالك. ويعني برضو الضغط النفسي على اللاعبين بيبقى شيء صعب جدا. لكن عايز اقول ان النادي الاهلي بفوزه على بيراميدز بيقرب النادي الاهلي رويدا رويدا من المركز الأول والتتويج بالدوري. يحتاج النادي الأهلي فقط للفوز بست مباريات من الثمانية اللي باقيين له، ولكن الموضوع ليس سهل. والموضوع يعني هتقابل فرق زي المصري، فرق كلها عنيدة وفرق صعبة. أيضا نادي بيراميدز لسه قدامه أكتر من فريق، وهو أربع مباريات لنادي بيراميدز. لكن أعتقد من وجهة نظر إن نادي بيراميدز هيكون هناك تعثر آخر في المباريات القادمة، لأن المنحنى بدأ في الهبوط بعد ما كان بيراميدز ماشي بخطى ثابته. لكن مع اصطدامه بالعملاق وكبير القاره الافريقيه وكبير الكره المصريه النادي الاهلي، يعني ومع الهزيمتين المتتاليتين، لا يعني بيراميدز في الفتره اللي جايه توقعي الشخصي انه لسه هيفقد المزيد من النقاط في الفتره اللي جايه. طبعا شفنا المباراه وشفنا الاحداث وشفنا الشيبي اللي كان بيعمله، وكان عايز يعني يبطل كده بلغه الكوره حسين الشحات، يبطلوا كوره خالص، وكان داخل على قصبة رجله ومتعمد يعني اصابته بشكل يعني مفيش فيه اي روح رياضيه. وحتى بعد ما اخذ حاله الطرد شفنا تعصب وشفنا حاله انفلات كده من اللاعب. كل لاعيبه الفريقين بتهديه عشان يخرج. شفنا طبعا على العكس تماما، خلي بالك، طرد لخالد عبد الفتاح لاعب النادي الاهلي. حتى اللاعب استأنف اللعب يمكن ما يكملش 15 20 30 ثانية، كان مستأنف اللعب. خالد عبد الفتاح تقبل القرار ولم يبدي أي اعتراض على القرار، واللاعب خرج. وده طبعا فرق شاسع ما بين لعيبة النادي الأهلي وأي لاعيبة أخرى. فرق شاسع ما بين إدارة النادي الأهلي مع اللاعبين. ويعني زي ما بيقولوا كده النادي الاهلي بيختلف عن الاخرين في كل شيء. وده يمكن شفنا جمهور النادي الاهلي العظيم امبارح رغم بقى مشاكل التذاكر، ونادي بيراميدز رفع اسعار التذاكر لجمهور الدرجه الثالثه، لكن تشجيع 90 دقيقه في المباراه وبعد المباراه وقبل المباراه تشجيع من جمهور عظيم، جمهور كبير جدا من جماهير النادي الاهلي. حتى شفنا المجموعات اللي كان بيضمها نادي بيراميدز عشان يشجعوه كده، اللي هم المفروض مشجعين نادي بيراميدز. شفنا فيديوهات كتير جدا ان الناس نفسها بتشجع النادي الاهلي، وناس قالت ان احنا اصلا هو في غير النادي الاهلي اللي نشجعه. يعني حاجه عظيمه جدا وفوز رائع جدا للنادي الاهلي. شكرا طبعا لمجلس اداره النادي الاهلي على الخطوه الحلوه اللي عملها، ان هو يعني تذاكر الجماهير يستردها الجمهور مره تانية. ويعني هيحاول ان هو في الفتره اللي جايه يساعد الجمهور بقدر كبير جدا على دخول، لان المرحله اللي جايه فعلا هي مرحله مهمه جدا جماهيريا. والجمهور هو اللاعب رقم واحد فعليا خلال المباريات القادمة. جمهور بنشوف عظمة جمهور النادي الأهلي، وبنشوف كم الحماس اللي بيبقى موجود عند اللاعبين عشان يطلع لنا المنظر اللي احنا شفناه امبارح. المباراة لم تكن على المستوى الخططي أو المستوى البدني أو الفرص الكتيرة، لكن هي كانت مباراة الصراع فيها البدني كان عالي جدا. الصراع النفسي والفاولات والتدخلات كانت مهمه جدا. وشفنا طبعا كوره اللي هي كان فيها لغط، كره اللي هي ضربه الجزاء لنادي بيراميدز. الحكم طبعا حكم عالمي رجع فيها لتقنيه الفار، وطبعا لغى او ما شافش ان هي فيها ركله جزاء خلاص. شفنا لاعب بيراميدز كان بيحاول يحوش مدافع النادي الاهلي برجله، فالاقدام جت في بعضها. وطبعا كرة واضحه ان ما فيهاش ضربه جزاء. حكم عالمي ادار المباراه باقتدار. اعتقد ان لو كان حكم مصري كانت هذه المباراه لن تستكمل. حكم عالمي، حكم ألماني شهير، حكم في مباريات كأس عالم قبل كده، ولسه محكم في اليورو الماضي تقريبا في مباريات نصف النهائي، حكم مباراة وكده. وشفنا طبعا شخصيته. وأتمنى بقى من الحكام المصريين يشوفوا الحكام ويبدأوا يعملوا عملية استقدام كده عشان الحكام المصريين يتعلموا. مليون مبروك للنادي الأهلي وجماهيره. إن شاء الله الدوري هيكون أهلا.